سلام حبيباتي، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة إن شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو بخير. كما راكم تلاحظوا بداية الفيديو بغيت نوريكم البركوكس تاع الوهرانيات. هنايا صاحبتي زاد عندها وليد ما شاء الله، عقوبة كامل البنات إن شاء الله يا ربي، والله يعمر حجركم إن شاء الله. بغيت نوريكم بعض لقطات من بركوكس اللي كلينا، يعطيها الصحة، مع الحطة تاع الروينة والتقنتة وسلو، وكانت جماعة الله يبارك. ونروحو دركا الوصفة تاعنا اللي هي la tarte بالتفاح. كما راكم تشوفوا التفاح راه دخل بقوة وشباب. هنايا في الروبو تاعي درت هنايا 3 حبات بيض، اللي حبت تطلع بال batteuse ما كاش مشكل، ودرت معاه كاس سكر عادي. وهنايا نزيدو شوية vanille liquide، معليش اللي عندها بودغ دير. وهنايا نزيدو كاس زيت، الكاس اللي درنا به السكر تزيدوه زيت وحليب. وهنايا نضيفو خميره كما هي، انا درت 2 مع الفرينة، وتخلطو تميكسيهم مليح. هي نطلعوا البيض مع السكر مع الزيت، من بعد عاد نزيدوه خميره كيميائية ومع الفرينة. وهنايا دهنت ال plat تاعي وكبيت ديك الكيكه تاعنا، وقطعت هنايا التفاح كما راكم تشوفوا، ودردرت فيه شوية قرفه وشوية سكر عادي. voilà. وبعد ما سخنت الفرن تاعي وطابت، شوفوا كي خرجت الله الله. ومن هنايا ما درت فيها حتى اضافات، خرجتها تبري. ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم، parce que ما طولتش فيه، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.